رمضان كريم وأنت مدعو على الإفطار. إذا وجدت بيتي في الدمار وعادت أمي من الطابور بخبز وقلب مكسور. وأذنت مساجد ورنت الكنائس، جيران في الله أبواب بلا حارس. ووصلت مراكب الموت إلى أرض الأحلام دون أن يصبح الأطفال قضية رأي عام. سيدي الرئيس أنا لا انفجار ويشتعل سريري دخانا ونار، ويخرج الخوف من باب الدولاب وتبكي الأغاني وتنزف الألعاب. سيدي الرئيس تنزف الألعاب. سيدي الرئيس نحن الهاربون، نحن المبعدون، نحن المذنبون، نحن المتهمون بالعبادة، بالعبادة، المحكومون شنقا بالعبادة، الذين قطعت ألسنتنا لأنها نطقت بالشهادة، بالشهادة. سيدي الرئيس سنفطر في القدس عاصمة فلسطين، يكتبها رب الأمنيات العالقة بين يدينا. سنفطر في القدس عاصمة فلسطين، يكتبها رب الأمنيات العالقة بين يدينا. سنفطر في القدس عاصمة فلسطين، يكتبها رب